الكل، ان شاء الله تكونوا بالف خير. انتم عم بتتابعوا معي فيديو لليوم. اليوم الفيديو عبارة عن vlog كتير حلو. انا وين؟ انا هون بمنطقة اسمها منتزه ومطعم عين السخنة. ما بعرف الشمس كتير قوية اذا باين عليكم. وهلا رح ندخل لجوا. شوفوا الاطلالة ما احلاها، شوفوا هون شو حلو. طبعا لحتى تشوفوا وتكفوا الفيديو للنهاية ما تنسوا تحطوا لي like و share و subscribe لحتى تكونوا جزء من عيلتي اللي كتير بحبها على يوتيوب. شوفوا الورد ما احلى. فيلا هلا خلينا نبلش vlog اليوم. ومثل ما قلت لكم المشوار بيجنن، ويلا نكفي الفيديو مع بعض. هلا انا بالمدخل وداخله لحتى ورجيكم خطوة بخطوة وطلة طلة بالاشياء اللي موجودة هون. بصراحة القعدة كتير حلوة. طبعا منطقة اسمها عين السخنة والقعدة بتجنن. واليوم المشوار غير كل المشاوير اللي انتم متعودين عليها. اليوم المشوار وين؟ بمنطقة اسمها دركوش. شوفوا القعدة قد ايه بتجنن. بمنطقة اسمها دركوش. واليوم المشوار ما مع العائلة، اليوم المشوار مع الأنسات. طبعا هن رح يشوفوا الفيديو ويشوفوا التصوير الحلو اللي أنا عم صوره. طبعا القعدة كتير رايقة، وطبعا نحن جايين نقضي النهار فما في حدا غيرنا. okay، الناس اللي هون بتيجي من بعد العصر والمسوية أكتر لأنه القعدة كتير حلوة. فأنا حابة أورجيكم قسم قسم وقعدة قعدة. أول شي حورجيكم شو لابسة أنا. لابسة هيدا الكيوي، شوف ما أحلى. بصوا الجمال، بصوا، حطوا لي like. يلا خلينا نكفي الفيديو وورجيكم. شوفوا هيدا الممر اللي هون وين بيطل. طبعا شوفوا الخضار، أحلى شي بالمنطقة إنه في خضار. شوفوا القعدة، شوفوا الألعاب، شايفين الألعاب؟ طبعا إذا حدا إجا ومعه أولاد ومعه baby وهيك، شوفوا القعدة كتير حلوة. طبعا حنقضي نهار، حنتغدى، وفي ورجيكم الألعاب اللي عندهم. wow شو حلو، يا شو حلو. بس ما في أولاد، ما في أولاد، بس معنا أطفال حيلعبوا. شوفوا شد القعدة حلوة، شوفوا قد ايه بتجنن. واهم شيء انه مغطاين كرمال الاولاد لما بدهم يلعبوا. تعالوا اورجيكم القسم التحت وورجيكم النهر. طبعا هذا النهر اللي موجود تحت اسمه نهر العاصي، الكل بيعرف اكيد. شوفوا، شوفوا الدرج، شوفوا الخضار اللي محلي المنطقة هون، انه كتير في خضار. ليكوا في قطتين هونيك اذا انتبهتوا تحت الطاولة. نيجي كتير حلوين. تعالوا اورجيكم النهر. طبعا هون لسه القعدة كتير حلوة، ما بعرف اذا في ادخل، مو ما في حدا، فما كتير عم باخد راحتي بالتصوير لانه انا اول مرة بجي لهون فما كتير بعرف الاماكن، فانا وماشي عم صوركم. شوفوا النهر ما احلى، شوفوا، شوفوا قد ايه كتير حلو، كتير كتير قعدة حلوة. هاي الكراسي شوفوا، لوحدي، ما تيجوا هون نشربوا قهوة، تعوا شوفوا، شوفوا قد ايه في قطط هون، في شايفين تحت الطاولة، وهونيك في وحدة إذا انتبهتوا. شوفوا القعدة شقد نظيف وشقد حلو، كتير كتير الأجواء حلوة. يعني قد ما قلت لكم لسه غير. لنشوف يمكن هيدا ال vlog اليوم يكون أكتر من 8 دقايق، بس معلش انتو لزاز ومهضومين وحتشوفوا الفيديو للأخير وحتواكبوا معي المشوار كله. من هيدي المنطقة ورح ندخل على منطقة جديدة، قسم جديد يعني من المنتزه نفسه. بص يمكن هون في بيت ساكنين أو يمكن شي بخص شوفوا هي اسم المنتزه. إذا حبيتوا تجوا لهون، وطبعا أنا كتير بنصحكم تجوا لهون لأن القعدة كتير حلوة كتير بتجنن. أنا كتير حبيت. ها هيدا اسم المطعم واسم المنتزه عين السخنة. تعوا ايه شوفوا القعدة قد ايه حلوة. شوفوا في مسبح، شايفين قد ايه حلوة ونظيف. بس مثل ما قلت لكم هلا اخرة الصيفية لهيك المسبح فاضي. تعالوا لاخذكم على مناطق تانية كتير بتجنن وكتير حتحبوا. ما تنسوا تحطوا ال like. ايه نسيتوا، انا بعرف. شوفوا هلا شايفين هيدا الخضار كله، انا حانزل هون. ايه يلا let's go. هون القعدة كتير حلوة ايه، وفيها نهر، ومن ضمن هيدا النهر شايفين قعدة كتير حلوة. فيها شو؟ في سمك. حورجيكم السمك، حورجيكم شلون بيعملوا. ما بعرف اذا فينا نصور، بس حورجيكم شلون بيعملوا السمك. ايه شوفوا، وهيدي القعدة هون، شوفوا شقد حلوة. شوفوا المي هون، في سمك. تمام، هلا بورجيكم اياه. ما بعرف اذا مبين منيح، بس اذا انتبهتوا، اذا انتبهتوا في سمك، ايه في صغير وفي كبير، في احجام كتير. ما بعرف اذا مبين عليكم، انا بالكاميرا باين معي انه في. شوفوا القعدة كتير حلوة هون. طبعا هون مغطين الاقسام كرمال انه في شمس، بس صار مسا حيشيلوا البرادي كلها، لانه القعدة كتير حلوة والهواء كتير بيجنن. شوفوا السمك باين عليكم بالتصوير، اكتبوا لي اذا باين او لا. كتير حلو، يعني نحن حنتغدى والنهر باين والسمك باين. وما تنسوا تكتبوا لي رأيكم بالكومنتات للتصوير اللي عم صوره والقعدة الحلوة. ليكوا الجبل، ليكوا الجبل هون، ليكوا القعدة قد ايه حلوة. أهم شيء بكل المنطقة اللي نحن فيها إنه في خضار موجود ونظيف، يعني انتم شايفين مثل ما ورجيتكم كله نظيف. السمك شايفين، يمكن هون بين أكثر بالكاميرا، ما بعرف، اكتبوا لي رأيكم إذا بين، اكتبوا لي. طبعا نحن مثل ما قلت لكم إنه أنا موجودة اليوم أنا والأنسات المدرسة. شوفوا السمكات كيف، هلا حورجيكم كيف السمك بيصطادوه من هون وبيرجعوا اللي بيطلب وجبات سمك بيصطادوه من هون وبيتم تنظيفه وتظبيطه بالقسم الثاني. هلا خليكم معي. مثل ما قلت لكم هون القسم الثاني بعد ما بياخذوا السمك هون بيتم تنظيفه هيك كثير، يعني الطبخة بتكون اونلاين. okay تعالوا اورجيكم وين حاقعد، وما تنسوا تشوفوا اجواء كثير حلوة، وحوافيكم كل جديد بالغدا وايش حيكون. الفقرة الأخيرة اللي عم لكم عن السمك وبشرح لكم هيك، في معي قسم من الطلاب اجوا معي للمشوار، عم بيقولوا لي في سمكة لونها orange، شوفوها وما تقولوا لي ما مبينة بالتصوير، كثير حلوة عن جد، لونها ملفت للنظر وحبيتها. وشوفوا السمكات التانيين كتير حلوين. ويلا هلا بقى خليني اورجيكم شو حنتغدى وشو النهار حيكون. والله بطلت اعرف احكي النهار شلون حيكون خطوة بخطوة. خليكن معي وبحبكن كتير. ويلا بتعرفوا انا دغري وصلت قلت حصور لكم، وانا هلا لسه حاقعد. okay طبعا نحن كانت الرحلة من الدوام، يعني دغري من الدوام على المدرسة، تمام؟ فشوفوا من دوام مدرسة لهون فورا، فما ارتحنا. وانا هلا لسه بعد بالاول قلت بصور لكم، بعدين بقعد وبرتاح. ما تنسوا تحطوا like. هي اول فنجان قهوة بالمنظر اللي بجنن بياخذ العقل. تعالوا اورجيكم القهوة. شو قالك ورا الكواليس بدي اقول لكم ايش الانسان عم بيحكوا علي. هون القهوة كتير طيبة، شوفوا جنب النهر والسمك، بتجنن بتجنن بتجنن. ومثل ما شايفين انه صار وقت الغداء، وهلا نحن صار كتير في هيك اصوات وغوشة وصحون وهيك بقى، بتعرفوا ما بقى في سكت حدا، والتصوير صوتي كان ما واضح خالص، فاضطريت انا انزل صوتي تنزيل. هون عم ورجيكم شو طلبنا. طبعا الاغلب طلب crispy كتير طيب وكتير بجنن، طريقة التقديم كتير حلوة. هون عم دوقكم عشان ما تقولوا أنا ما دوقتكم، يعني غديتكم معي، تمام؟ المهم هلا هون عم ورجيكم القسم الثاني من المنتزه. أنا already صورت لكم القسم الأول ببداية الفيديو، وهلا عم صور لكم القسم الثاني منه. كتير القعدة حلوة. طبعا هون في درج بينزلوا فيه على النهر، تمام. فهون كنا نحن والأنسات يعني عم نتمشى لأنه غابت الشمس والتمشية كانت كتير حلوة، فحبيت صور لكم. ومثل ما قلت لكم يعني كان في هيك غوشة كتير، فأنا قلت إنه لا، إذا نزلت صوتي تنزيل أوضح أكتر. لحديت هاللحظة نحن كنا لحالنا، تمام. بعدين صارت تجي الناس والزباين وهيك، فصارت القعدة كتير بتجنن. بس يعني إنه أروق أنا إذا بنزل هيك الصوت أحسن. فعم ورجيكم الإطلالة قد إيه بتجنن. بعد ما خلصنا تمشية لقينا ضيافة المحل على الطاولة، شكرا كتير لإلهم ويعطيهم العافية على الخدمة اللي بتجنن ويسلم إيديهم، وإن شاء الله رح تنعاد. فخليكم معي للنهاية وما تنسوا تحطوا like، وبحبكم كتير. هيك كان آخر المشوار ونهاية سعيدة، وكتير انبسطنا وكتير حبينا الأجواء، وحنعيدها إن شاء الله. وحبيت واكبكم، وهلا انسات كلهم. وجنبنا في عرس كتير حلو، فحبيت أخبركم. ومثل ما بقلكم لكل نهاية فيديو ما تنسوا تحطوا لي like و share و subscribe لحتى تكونوا جزء من عائلتي. والانسي هون جنبي عم تضحك خلف الكواليس، يقولوا لهم حطوا لها like، حطوا لها like، اي حطوا لي like يعني كرمال الانسة، ايوه و share. بصوا بقى يعني ايه هيك. يلا بحبكم كتير وبشوفكم وين وامتى بالفيديو الجاي ان شاء الله، و bye.